مساء الخيرات. اليوم حنتعلم نساوي من عجينة الكنافة الناعمة عش البلبل. أول شي بنحطها هيك، بنبل إيدنا مي، نحط إصبعاتنا هيك، بنلفها. صاروا كلهم جاهزين. لازم ما نخلي العجينة ناشفة بالهواء، حتى بالهواء لحتى ما تنشف، وينشفوا ما بنكبهم، نحتفظ فيهم لحتى نساوي عجينة كنافة، بنساوي فيهم نابلسية ناعمة. أما الحشوة شو ما حبيتوا، جوز، لوز، فستق، بندق حلبي اللي هو. هلا قطعنا الجوزات، وإذا بتحبوا تحطوا فستق حلبي فوق ما في مشكلة، بنحط فوق منهم قطر لحتى يصير قوام مثل العجينة. طبعا طريقة القطر: كاستين سكر وكاسة مي ليغلوا على النار مع عصرة ليمونة، هي طريقة القطر. بيغلي شوي 10 دقايق وبنرجع بنقيمه. هلا بنحط سمن حيواني وبنخلطهم مع بعضهم. وهلا بنحط الحشوة بجوات عش البلبل. ايه هلا فيكم تحطوا جوز الهند بدال الجوز، او فستق حلبي، او اي شيء بدكم اياه. طيب لا لا لا. هلا بعد ما طلعوا من الفرن نحط لهم قطر.